السلام عليكم ومرحبا بكم في بصيغة ماروك. بالنسبة للدرس ديال اليوم هو لا غرافيتاسيون يونيفرسيل اللي كتعني باللغة العربية التجاذب الكوني. هذا التجاذب الكوني هو عبارة عن تجاذب سيتون انتراكسيون اللي كتكون ما بين الكواكب أو كتكون ما بين الكواكب والشمس. هاد الانتراكسيون او هاد التجاذب هو اللي كيخلي الكواكب تدور حول الشمس وما تبعدش عليها، الشيء اللي كيكون لي مجموعه شمسيه. دونك لو كان ما كانش عندنا هاد لا غرافيتاسيون يونيفرسيل او ما كانش عندنا هاد التجاذب الكوني ما غاديش تكون عندنا مجموعه شمسيه، اذا ما يكونوش عندنا مجرات، وإلا ما كانوش عندنا مجرات ما غاديش تكون لا ستركتور ديال الكون هي اللي كنعرفوها دابا. دونك نديرو واحد لا ديفينيسيون ديال لا غرافيتاسيون يونيفرسيل. Donc la gravitation universelle, التجاذب الكوني est une des interactions responsables de la cohésion de l'univers. يعني هي واحد التجاذب مسؤول على تماسك ديال l'univers، مسؤول على تماسك ديال الكون. C'est elle qui explique la cohésion du structure du système solaire. يعني هي اللي كتفسر لا كويزيون تماسك ديال لا ستركتور دو سيستيم سولير، يعني هي اللي كتفسر ليا تماسك ديال مكونات ديال المجموعه الشمسيه. اللي لا كوز دي موفمون دي بلانيت اي دو لور ساتيليت، هي المسؤوله عن حركه الكواكب واقمارها الصناعيه. ناخذ واحد المثال بسيط ديال دوران القمر حول الارض. كنعرفوا ان القمر كيدور حول الارض ودائما كيبقى محافظ على المدار ديال الدوران دياله. هاد المسافات دي دائما كتكون كونستانت، كتكون ثابته. علاش كتبقى ثابته؟ حيت الارض لا تير كتطبق واحد القوه على القمر، كتجبد عندها القمر. دونك الارض كتجبد القمر والقمر ايضا كيجبد الارض، القمر حتى هو كيجبد الارض. دونك هذه اللي الفوق هي القوه المطبقه من طرف الارض على القمر، وهذه هي القوه المطبقه من طرف لا لون على لا تير. دونك هذه القوه ناتجه عن ماذا؟ هذه القوه ناتجه فقط على الكتله ديالهم. كيف كنعرفوا ان القمر عنده واحد الكتله والارض عندها حتى هي واحد الكتله. دونك بفعل هذه الكتله ديالهم كل واحد كيطبق قوه على الاخر، وهذه القوه ديال اف تي على لا لون كتكون دائما متساويه مع لا لون على لا تير. دونك هذه القوه كتكون متساويه، اي القوه المطبقه من طرف الارض على القمر كتكون تساوي القوه المطبقه من طرف القمر على الارض. اي جسم عنده كتله حسب سي نيوتن. فمثلا عندي الجسم A كتكون عنده مثلا الكتله ام A، والجسم B عنده كتله ام B. فان هذا الجسم كيطبق واحد القوه، يعني كيجبد واحد الجسم اخر. مثلا هنايا الجسم A عنده واحد الكتله ام A غادي يجبد لي الجسم B، دونك غادي يجبدو عنده. وعاوتاني B اللي عنده واحد الكتله ام B حتى هو غادي يطبق لي واحد القوه على A، يعني غادي يجبد عنده A. هاد القوه كنسميوها لا فورس دو غرافيتاسيون. فمثلا القوه المطبقه من طرف الجسم B على A هي هذه. دونك الجسم B غادي يجبد عنده الجسم A، دونك رمزوها هنايا بالمتجهه. والقوه المطبقه من طرف الجسم A على B هي هذه، دونك F A على B. هاد القوى بجوج عندهم المميزات التاليه: نفس خط التأثير، بالفرنسي هي ميم droite d'action، وعندهم دي سونس اوبوزي. كيف كنشوفوا ان الاتجاه ديال F B A مخالف للاتجاه ديال F A B، دونك عندهم منحيان متعاكسان. وعندهم نفس الشده ميم intensité، أي أن F B A تساوي F A B، اللي كنقدروا نحسبوها بالعلاقة التالية:
حيث أن جي une constante. جي عبارة عن ثابتة اللي كنسميوها constante de gravitation universelle اللي كتساوي لي جي دائما كتساوي 6.67 في 10 أس ناقص 11. الوحدة ديالها كتكون متر كاري فوا كيلوغرام موان 1 فوا سكوند موان 2. دونك ام ا اللي كنعرفوها هي كتلة ديال الجسم ا، و ام بي هي الكتلة ديال الجسم بي، و دي او كاري هي المسافة اللي كتكون ما بين المركز ديال الجسم ا والمركز ديال الجسم بي. دونك هذه هي المسافة دي. دونك دابا غادي نشوفو العلاقة ما بين لو بوا دان كور et la force gravitationnelle. دونك بالنسبة للبوا، إلا بغينا نعرفو البوا شنو هو التعريف ديال البوا، الوزن أو لو بوا est la force exercée par la Terre sur un corps. يعني الوزن هو قوة التي تطبقها الأرض على الجسم. بحال مثلا هنا عندنا الجسم S، فإن الأرض كتطبق عليه واحد القوة P، دونك كتطبق عليه هاد القوة P اللي كنا سميناها قبيلات لا فورس داتراكسيون أو لا فورس غرافيتاسيونيل. دونك رمزنا لها بإف. دابا هادي عندنا لا تيغ، وهنايا عندنا واحد لوبجي، دونك اف القوة مطبقة من طرف الأرض على الجسم اس. دونك لو بوا بحال كاع القوى عنده مميزات، دونك عنده دي كاركتيرستيك. دونك لي كاركتيرستيك دو بوا دونك شنو هما؟ دونك بالنسبة لا ديريكسيون، دونك بالنسبة لا ديريكسيون هي المنحى. دونك لا ديريكسيون ديالو كتكون رأسية، دونك لا فيرتيكال. بالنسبة لو سونس، بالنسبة للاتجاه ديالها، لو سونس كنلاحظوا أنه جاي من الأعلى نحو الأسفل، دونك دو vers le bas. شنو بقى لينا دابا؟ لانتونسيتي أي الشدة ديال هاد القوة. لانتونسيتي شنو كتساوي لي؟ بي كتساوي دائما ام فوا جي، حيث أن بي هي قوة يعني الوحدة ديالها غادي تكون بنيوتن، ام هي الكتلة الوحدة ديالها باش غادي تكون بالكيلوغرام، و جي هي انتونسيتي دو بيزونتور اللي كتكون بنيوتن فوا كيلوغرام موان 1. دونك حاولوا ما تخلطوش ما بين لو بوا و لا ماس. دونك لو بوا هو عبارة عن قوة، أما لا ماس هي كتلة ناتجة عن مكونات هذاك الجسم، يعني ناتجة عن كتلة الذرات والإلكترونات الموجودة في ذلك الجسم. الفقرة الأخيرة اللي غادي نشوفوها دابا هي ليكسبرسيون دو لانتونسيتي دو بيزونتور، يعني خصنا نلقاو التعبير ديال جي. دونك حنا شنو كنعرفو أن بي تساوي اف تي على اس، هي القوة مطبقة من طرف تي على الجسم اس. وكنعرفو أيضا بي تساوي ام فوا جي، اي اف تساوي جي فوا ام ديال لا تيغ فوا ام ديال الجسم اس على دي او كاري. دونك بالنسبه للمسافه دي او كاري، دونك المسافه دي او كاري هي المسافه اللي غادي تكون ما بين مركز ديال الارض والجسم اس. دونك هذه هي المسافه دي. دونك دي شنو كتساوي لي هنايا؟ دي كتساوي لي ار تي، دونك هذا هو الشعاع ديال الارض ار تي زائد واحد الارتفاع اش، دونك الارتفاع اش اللي كيكون موجود عليه داك الجسم اس. دونك دي شنو كتساوي لي؟ دي تساوي ار تي زائد اش. دونك نجيو نحطو هنا عندنا بي
كتساوي اف تي اس، يعني ام فوا جي شنو كتساوي لي؟ جي. دونك هنايا ام ديال من ديال الجسم اس، جي فوا ام تي فوا ام اس على من؟ على دي او كاري. دونك ام اس فوا جي، دونك نعوضو دي بالتعبير ديالها. دونك جي تساوي ام تي في ام اس على من؟ دي هي ار تي زائد اش او كاري. دونك نجيو هنايا نختازلو ام اس، ام اس شنو غادي تبقى لي؟ غادي تبقى لي جي تساوي جي في ام تي على من؟ على ار تي زائد اش او كاري. دونك العلاقات اللي خاصنا نكونوا عارفينهم، خاصنا نكونوا عارفين ان بي تساوي ام فوا جي، اي اف مطبقة من طرف الجسم A على الجسم B شنو كتساوي؟ كتساوي جي فوا الكتلة ديال داك الجسم A فوا الجسم B على من؟ على المسافة اللي كتكون بيناتهم على دي او كاري. شفنا آخر أن ليكسبرسيون ديال لانتونسيتي دو بيزونتور اللي لقيناها كتساوي جي تساوي جي في ام تي على من؟ على ار تي زائد اش او كاري. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس ديال اليوم مزيان، وما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم الجديد، وإلا كانت عندكم شي ملاحظه او شي سؤال اكتبوها في لي كومونتير.